تخيل تقعد تلقى نفسك داخل مركبة فضائية، لا تتذكر اسمك ولا مهمتك ولا شلون وصلت هنا. الحقيقة المرعبة تبدي تظهر تدريجيا، والشمس تموت ببطء، وإذا ماتت الشمس الأرض تموت، وتكون أنت الوحيد اللي تملك الحل. ولازم تلقى سبب الكارثة قبل لا تنقرض البشرية بالكامل. بس ما راح تكون وحيد بهاي المرحلة، راح يطلع وياك حليف غير متوقع ويغير مصير البشرية إلى الأبد. فهل راح تقدر تنقذ الأرض لو المهمة كلش مستحيلة؟ فيلم فانتازيا وإثارة وغموض، أنصحكم بالمشاهدة.